هذه القصيدة بعنوان نزيف الوطن. وطني ينزف وعلى قيثارة الحزن يعزف، ويتجه نحو الظلمات، تقطر بالدم عيونه، ويثير العزف شجونه، مصحوبا بالأنات. تزداد بيننا الفرقة، ونبكي جميعا بحرقة على ما فات، يوم أن كنا يدا واحدة ضد ظلم النفوس الحاقدة في كل الأوقات. يوم تكاتفت الجموع ضد القهر والجوع بغض النظر عن المعتقدات. مسيحي حرس المسلم في الصلاة، ومسلم حمى الكنيسة من الغلاة. ضمدوا الجراح، أزالوا الآهات، سطرنا التاريخ باتحادنا، وروينا أرض الوطن بدمائنا، وصنعنا أعظم الثورات. والآن سفينة الوطن تغرق، وكل أرجاء الوطن تحرق، ونشغل أنفسنا بالمهاترات. أين ربان السفينة؟ وأين الأمن بكل مدينة؟ إني أخشى ما هو آت. لابد للربان من الحكمة وحسن التصرف والحنكة وسياسة أخذ القرارات. أين الحزم؟ وأين القوة والعزم؟ وأين الوعود في المؤتمرات؟ أين النهضة والرقي؟ ولم لا يحاسب كل شقي أعاق أي من المسارات؟ لم لا يتكاتف الشعب ويقهر في داخله الرعب وينسى ما بينه من خلافات؟ أخشى أن ينزلق الوطن إلى الفوضى والفتن، وأن يكون مات. فلا بد من الحب والتآخي وقوة العزيمة وترك التراخي حتى تتحقق الإنجازات. لابد من تعاون الشعب والقيادة حتى ترجع لنا الريادة في كل القارات. نحن أبناء الوطن سنعبر كل المحن بلا عنف، بلا حرق مقرات. مصر لن تموت، وركب التقدم لن يفوت، وسنعبر كل الأزمات. كتبت هذه القصيدة في 10 من إبريل 2013.